بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، وقبل كل شيء، إلى من يتحدث عن الثلاجة، قبل أن تنطق كلمة ثلاجة عليك أن تغسل فمك النتن بماء النار. قد أردنا تقديم هذا الفيديو فقط لوضع بعض النقاط على الحروف. أولا، نحن الفلاجة أحفاد الفلاجة، نحن أحفاد الشرايطي وأحفاد مصباح جربوع والدغباجي وغيرهم من الذين ماتوا في سبيل هذا الوطن، ظنا منهم أن تونس ستنال استقلالها وتنال حريتها بتضحياتهم العظيمة. طبعا الفرق بيننا وبينهم أنهم قاوموا الاستعمار، ونحن اليوم نقاوم عملاءه من الإعلاميين ومن الأحزاب ومن الأشخاص التي تريد أن تدمر تونس وتعبث باستقلالها وتعبث أيضا بأمنها. إن كان أجدادنا قد قدموا أنفسهم فداء لتونس، فنحن اليوم على أتم الاستعداد لنقدم أنفسنا فداء لتونس ولدين الإسلام. أولا، أريد أن أشرح بعض الأشياء التي تخلطون بينها. يجب عليكم أن تفهموا أن الإسلام ليس النهضة، وأن النهضة بعيدة كل البعد عن الإسلام. يعني إذا وجدتم فلاج يدافع عن الإسلام، فبالتالي هذا لا يعني أنه يدافع عن النهضة. بعض وسائل الإعلام والأشخاص الذين لحقهم منا ضرر في مواقعهم يتهموننا بالانتماء إلى بعض الأحزاب، وأيضا هنالك من يقول أن الفلاجة تقودها أيدي خارجية لتعبث بأمن تونس. نعم صحيح، يقودنا كتاب القرآن وتقودنا سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقط من أجل هدف واحد، وهو إعلاء كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. بالنسبة إلى الأحزاب التي تقودنا والتي ننتمي إليها ونعود إليها قبل كل اختراق، هي 60 حزب التي جاءت في القرآن الكريم. طبعا عندما نخترق حزب النهضة نكون تابعين لليساريين وللتجمعيين، هذا ما تقولون، وتقولون أننا لو قمنا باختراق النداء أو الاتحاد أو الجبهة لكان أفضل من اختراق النهضة. وعندما نقوم بقصف مواقع العلمانية التابعة للنداء وللجبهة وغيرهم من الأحزاب التي لا تستعرف لا بالإسلام ولا بمحمد صلى الله عليه وسلم، تقولون أننا تابعون للنهضة. كل يستنتج على مزاجه. لن يضرنا كلامكم ولن ينقص من عزيمتنا. بالنسبة للاختراقات التي قمنا بها هذه الأيام للمواقع التونسية وخاصة الإعلامية، لماذا قمنا بذلك؟ أولا، نحن لا ندين بأي تبرير لما قمنا به ولا بأي اعتذار، لكن سأخبركم. الإعلام اليوم أصبح أبواق دعاية للأحزاب، خاصة مع اقتراب الانتخابات. يعني أن الإعلام التونسي اليوم باع ضميره وباع همته وباع مهنته، ولا أستغرب أنه قد باع شرفه لينال شهادة رضا حزب مزخرفة ببعض الأوراق النقدية اللامعة التي سيتركها وراءه يوم لا ينفعه لا مال ولا بنون، ولا يهمه من الضحية، من سيموت، من سيسجن، ومن سيعاني، وأم من ستبكي، وزوجة من سترمل. المهم فقط رضاء الحزب مع بعض الدينارات الوسخة التي تم نهبها من هذا الشعب المسكين. أردنا باختراقاتنا تأديبكم. يكفي أنكم ستتكبدون بعض الخسائر المادية. كل مليم ستقبضونه من الأحزاب ستدفعونه أيضا في إصلاح مواقعكم. هنالك مواقع حكمت عليها المحكمة العليا للفلاجة بالإعدام، وذلك لأن أصحابها يستحقون وبكل جدارة عقوبة الإعدام. إذن إلى من يقول أننا تابعون للتجمع، برأيك الفلاجة ستدعم من قتل أجدادهم؟ هل سنترك الباجي الذي قتل أجدادنا وأيتام بورقيبة والزين يحكموننا من جديد؟ لا، فإن بعتم أنتم دماء أجدادنا ودماء الشهداء ب200 دينار مقابل شهر في الحظيرة فنحن لن نخون الأمانة. إذا حكم التجمع أو الجبهة الشعبية تونس فوالله الذي لا إله إلا هو ستتسولون تحت جدران البيت الأبيض في أمريكا وتحت جدران قطر والسعودية، ونحن نعي ما نقول. وإلى من يقول أننا تابعون للنهضة، تبا لك ولنهضتك ولحزبك وللغنوش مثلا. بالنسبة إلى من يقول
أن اختراقاتنا عشوائية. لا، فاختراقاتنا ليست بعشوائية، بل هي بعد سبق إصرار وترصد. وإلى من ينفق أمواله ووقته ليحمي موقعه آسفون، الحماية لم تخلق إلا لتخترق. وإلى من ينادي بالقبض علينا واغتيالنا أو قتلنا أو سجننا، أقول حتى إذا قتلتمونا ومتنا طبعا لن تموت أفكارنا. وفي سورة المساس بأي عضو من الفلاجات نتيجة لسياستكم الرعناء والله ستكون أيامكم أياما لا تشرق فيها شمس. نحن لسنا كما يظن البعض لدينا أسلحة أو نقوم بتفجيرات أو تابعون القاعدة وإلى آخره، لكن تأثير لوحة مفاتيحنا وفآرات حواسيبنا وأدمغتنا أقوى من المدفعيات. أيضا أريد أن أقول شيئا، الفلاجة ليست قدرة هجومية فقط بل ودفاعية أيضا. نحن الفلاجة من صمد أمام هجمات الديدان الليبية التي اخترقت مواقعكم، وقمنا نحن بحمايتها وإرجاعها وتنظيفها من الفيروسات ومن بعض الملفات الطفيلية، وليس فقط للمواقع التونسية، فنحن نحمي كل المواقع الإسلامية في أي مكان في العالم. أيضا الفلاجة عقلية، كانت مجموعة الفلاجة متكونة من شخصين، ولله الحمد اليوم الفلاجة جيش لا تستطيع أن ترى آخره. فقد نشرنا فكرة عقلية الفلاجة حتى في العراق وفي الجزائر، المغرب، ليبيا وفلسطين. يعني يستحيل أن تموت الفلاجة لأن الأفكار لا تقتل. قبل أن أمر إلى مطالبنا أريد أن أقول وأرد لمن قال شبل الفلاجة 13 سنة صمد، ليس بيننا أشبال، فأصغر الفلاجة أسد. الفلاجة أحفاد الفلاجة تقول لكم يا قوادة يا أحفاد القوادة، يجب عليكم أولا تحقيق مطالب الشعب ومحاسبة بن علي والحلاقة وأتباعهم، والكف عن التعتيم الإعلامي وشراء الذمم وقتل الأبرياء والقبض على السلفيين بدون تهم. وفي سورة أن الإعلام الذي يريد أن يستمر في خدمة الأحزاب على حساب الشعب هو حر، فلديه حرية التعبير ولدينا حرية التهكير. أيضا نريد إرساء وتطبيق شرع الله في الأرض. نريد محاسبة رشيد عمار الذي قام بصناعة القناصة مع أيدي أمريكية، ومحاسبة أزلام النظام السابق وعزلهم نهائيا عن السلطة وحرمانهم من ممارسة أي نشاط سياسي. نريد أن يتم القبض على كمال الطيف وعلى جميع رجال الأعمال الفساد الذين عاثوا في الأرض فسادا، وكفاكم جبنا ومراوغة. ومحاسبة لجنة تقصي الحقائق الفاسدة التي سرقت ما نهبه بن علي منا طيلة 23 سنة. وهذا كلام موجه إلى سمير ديلو وزير حقوق الإنسان. عن أي حقوق تتكلم والشعب يموت بين أنياب الطاغوت، ويموت في غياهب السجون، ويموت أيضا جوعا وبردا في تونس التي تدعون أنها ديمقراطية وأنها حرة وعادلة. اترك كرسيك فقط 3 ساعات وانزل إلى الشارع وشاهد الحقوق التي تتحدث عنها من وراء الشاشات. اليوم أظن أني أسكت هذه الكلاب التي تتحدث عن الفلاجة وأغلقت أفواهها القذرة. وإلى من يظن أننا لم نستطع اختراق مواقعه وذلك للحماية العالية التي يقومون بها ويوفرونها لهذه المواقع، فأقول مرة ثانية الحماية لم تخلق إلا لتخترق. قد نتأخر في الوصول ولكن نحن آتون، وهذا ما لا شك فيه. ورسالتنا إلى البوليس فقط في جملة: لا تنسى يوم هرب بن علي ماذا حصل وماذا حصدت من الأشواك التي زرعتها طيلة 23 سنة. هذه ثورة إسلامية على وشك الانفجار، وسنواصل مسيرتنا نحن جنود الفلاجة إلى أن تلبى مطالبنا كاملة دون نقصان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.